صوت البيت الوحوش. معقولة واحد من البشر يتجرأ يطب بيت الوحش؟ ما ادري، خل اروح اقتله ورا الباب ومن يجي اقتله. ايه خل اقتله هنايا ومن يجي انا الزمه واقتله. صدق اكو اصوات جوا، صوت وحش يصيح. انهزم واعوف مهند؟ شلون انهزم؟ ما يصير اعوفه. احسن شي اروح اطب جوا البيت الوحوش، وعليك يا الله اكيد هو جوا هسه. صوت واحد يمشي، خل اقتله واقتله. لا تتحرك، كنت تتحرك انا بقيت على راسك وطير راسك. يا وحش ايش جاي تسوي ببيتي؟ يا وحش مثل ما قلت لك انا برجع اخذ اخويا واطلع، بس خله فهمه. ماكو اخوك. يا وحش اطلع. الله ينعلكم. وين مهند؟ شلون راح عنده؟ هسه ضربت الوحش بس ما اعتقد مات. صارت الساعة يقعد. هلا راح ادور على مهند، وين راح القاه؟ لك مهند! لك مهند، لك ايش طببك البيت الوحوش؟ تعال حمودي، حمودي قط الطوبة، كان الوحش يشوفني وياخذني ويحصرني هنايا. المفروض ما تطب مهند، ها شلون ينفتح القفل؟ شلون ما ربطك هاي الوحش؟ ما جاي ينفتح الزنجير. صار استعجل، خليك يرحم من هنايا. لك ماكو، انا تعبت.